يا اخي علاء وين علاء؟ يونس محمود. يونس اي صح، يونس احنا نسميه، يعني يونس محمود احنا نسميه، كاس اسيا. انا حاكيك، انا احنا نسميه يونس الهارف الذيب. عفوا يعني احنا يونس، لا يونس اول يعني لا مزين ومرتب. لا هم الشباب كلهم ما نكتب، لا مثل هسه علاء عبد الزهرة ومثنى ذولا احنا يعني وين الاصالة العراقية احنا يعني شباب بالشعر يا اخي، شباب هاي بعدين انت المدرب جايبين مدرب اجنبي طبوا له 11 لاعب. شنو 11 لاعب؟ يا اخي هي موضة عندنا احنا، شنو موضة؟ يعني كل الشباب اخي شنو عوف الشعر الساعة هاجيك على المدرب، انت لا تقلب رحم على الوالد. طب له 11 لاعب يا اخي، قلهم 11 لاعب، قلهم 11 لاعب، طب له 12. ابو جاسم ابو جاسم يا اخي ما يصير، والله جاي نحرق ابو جاسم يا اخي والله يا صراحة حرقان. طب له 15 لاعب، طب له 14 جولشي، انا اخلي بالجول جولشي مو جولشي واحد. عمي هسه احنا حديقة هالقد مخلي 4 حراس، 4 حراس بحديقه، حديقة كبيرة بس هاي ساحة 5 طوبات، 5 طوبات. اليابان الغولة، اليابان غولة باكر. يا اخي فريق الباسات هاي شورتاتهم ما نريدها، الباسات ما نريد، نريد سراويل، عوايش تتنوع. لا نريد سراويل، احنا جايين، جايين احنا عارفين. انت من الساعة تقول اريد عمو بابا، يعني عمو بابا هو كان يلبس الشباب كلها. لا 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 عمو بابا قال لبسان اعراض، لبسان. قالوا ميت كذب ما ميت. ما طلعوه بالعب. لا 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 ملعب الشعب. لا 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 ملعب الشعب باني الطابوقات يقولوا لك حتى تحكي الصديق. الشيخ لا عمي عم بعد الشباب، بعد الشباب عمو بابا عدنان درجال رجع شو ملعب على الخير. عدنان درجال غير جاي يدرب قطر يا اخي. عوف قطر نعطيه فلوس، شنو قطر يا اخي؟ نعطيه يلعب لنا. هاي راضي الشيخ وين راح؟ عمو بابا وين راح؟ هسه تقولوا لي ميت، عمو بابا يموت، تحكي صديق كذي. خلاص احنا ما نطول عليه، باكر طب لنا جولشين 3 على مو يسدون شو اسمه ماكو، ننزل بسلاحنا وعلى الوالدين يجب على المنتخب. مو وضعية والله، مو شنو مو وضعية من جانبكم انتم، لكم دينارين. يعني اللعبة لو عندك بالعراق تقدر مثلا انت تقول انقذ اسلاحك وانتم شيوخ عشائر تودون شبابكم قطر ما نروح له، خلها بطوله نودي لنا قوامه، انا نروح نقامه قامه ترى ما يشرح هو فايز شكو يريد يجينا. واستراليين ترى كيكيه استرالي ما تقدر، ما تقدر نلعب لهم سمر. احنا بس انا قلت لك السراويل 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 فشل عيب عوايد.